سلام البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية ان شاء الله. اليوم البنات غنشارك معكم غريبة ديال الكاوكاو، كتجي اكثر من رائعة، مقادير بسيطة وكتوجد في وقت قصير. كنتمنى البنات بانكم تجربوها، كتجي زوينة، كتجي مشقة، كتستحق بانكم تجربوها. تابعوا الفيديو الاخير باش تكتشفوا مقادير وطريقه التحضير. بالنسبة للمقادير البنات، عندي 250 غرام ديال الزبدة، كاس لارو ديال السكر glacé، كاس لارو ديال الزيت، واحد القبيصه ديال الملحة، كاس اونص ديال الكاوكاو البنات، داك البلدي شديتو دخلته الفران حمرته وطحنته، لكن غير هرمشته يعني ماشي درتو بودره. عندي جوج ساشيات ديال خميره الحلويات من فئة 8 غرام، وعندي واحد ال sachet ديال ال vanille، وعندي الدقيق. نبداو على بركة الله. هنا البنات عندي الزبدة درجه المطبخ، عندي قبيصه ديال الملحة، ضروري الملح البنات، وعندي سكر glacé. غادي نمعك هادشي مزيان البنات، خصو يتمعك مزيان مع ديك ال sachet ديال ال vanille، غادي نمعكها مزيان. بعد غنزيد عليها الزيت. هاد الغريبة البنات راه ما فيهاش البيض، كتجي رائعة. الزيت، وغادي نخلط البنات. اللي وصلت حتى لهنايا دير لي واحد like الفيديو، واحد commentaire زوين، فضلا وليس امرا، الله يجازيكم بالخير. بالنسبة للبنات اللي بغيتو تعوضوا الكاوكاو باللوز راه ديروها البنات، ولا تقدروا البنات ديروا كاس ديال الكاوكاو ونص كاس جنجلان، حتى هو كيجي رائع. عندكم الاختيار ديالكم. بالنسبة للدقيق البنات تقريبا غادي تدخل ليا واحد 500 حتى 520 غرام على حسب النوعية ديال الدقيق. انا ضفت الدقيق. بالنسبة لهاد الحلوة البنات راه كتكون شوية ما كتكونش البنات قاصحة بالشكل ديال البهله، كتكون مرخوفه. نضيفو دوك جوج خمارات ديال الحلوة. وهنا البنات كتولي عليها هذا الشكل بعد ما جمعناها، كتكون البنات خفيفة. وهنا البنات عندي السكر كلاصي. دابا غادي نبدا نكورها البنات على هذا الشكل هذا. بالنسبة للكبار البنات غديروا تقريبا فيها شي 28 غرام على هذا الشكل هذا، وغادي نديرها في السكر كلاصي. غادي نستمر. الغريبة انا كتعجبني البنات تكون كبيرة، حيت ملي كتكون البنات كبيرة كتجي عاطيه العين. غنديروا ليها هذا الشكل هكا، نحاولوا هكا، وفي نفس الوقت هكا ما نخليوش فيها البنات السكر كلاصي بحال هكا، وغادي نحطها في الطاوه. وهنا البنات عندي كاوكاو. بالنسبة للطاوات البنات راه خرجت ليا جوج ديال الطاوات. الفران شعلته على درجه 180، شعلت عليه غير من الفوق تتشقق، وغنشعل عليه من التحت وغنخليها طيب. بالنسبة للبنات الا درتو اللوز عوض الكاوكاو غتزينوها بلوزة. دابا غادي ندخلها البنات الفران ونتلاقى معاكم. وهنا البنات، بعد ما طيبت الغريبة ديالي اللي كتجي على هذا الشكل البنات، كتجي مشقه، كتجي رائعه، كتجي خفيفه. كنتمنى بانكم تجربوها، كتستحق التجربة البنات. وصلنا للختام ديال الفيديو. ما تنساونيش فواحد ال commentaire زوين بحالكم، واحد like الفيديو، فضلا وليس امرا. مع السلامه.